صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة كويزين. فوالا يا حباباتي، كانت الوصفة تاع اليوم هذه هي عدس بيض. او يبان لكم ماشي بيض، ماهوش حمر، باسكو علاش يبان صفر؟ بس باسكو فيه الكركم. ولا عدس الكحل ماشي البيض. فوالا نجي نشاركو معاكم مع النعمة الحبيبة مع هذا الخبز، هذا الخبز شغل بريوش. فوالا كنت نشترك مع حباباتي، ولا كنت تبعوا فيا، تبارك الله فيكم يعطيكم الصحة. ولا كان عجبكم راني نوريكم طاب ايطاب وديروا فيه في انستغرام، كتبوا لي وصوروه لي، قولوا جاكم بنين واش جاكم بنين، ولا ما جاش بنين، هكذا باش نكون ضمنه انا عندي جاني بنين وانتم كل وحده كيفاش دايره. فوالا هذا هو يا حباباتي، شوفوا. فوالا هي الوصفه تاع اليوم. ولا يا حباباتي، كانت الوصفه تاع اليوم رايحين نديرو وشريبه عدس. من دوكا بدا حنا بدا ديجا البرد هنا، بدا لي البرد هنايا. دابا واش قلت ندير مع ما اليوم مازال ما قديتش، درت واش كاين داخل الفريغو. دابا واش قلت ندير، كاين ماكارون، كاين انا جيم با ترو الماكارون. فوالا قلت انا ندير، فوالا انا درت اللحم. فوالا هاوليك كان في الكونجيلاتور، فوالا مازال ما تواساش. هاوليك فوالا درتو هنا. وقعتيك هذه ورقه تاع الرند كانت تشلل هنايا، هايليك ورقه تاع الرند ديال حب وحدها برك. جيم با ترو انا شغل الرند، درتها كوم سا برك. الوغ ندير بصيله مع الثوم بارد في بارد. العدس راني شللته بليزيور فوا، ماشي زوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه، شللو نرمي الماء ومن بعد خليته في شويه تاع الماء، ديجا داك الماء راهو شربو. ودوك نديرو داخل القدره مع هاد المراحل هذا ديال، شوفوا هذاك الماء راهو ديجا شربو، شوفوا. فوالا دوك نصفي هاد الماء هذايا، صفينا هذا هكذا. الماء سخون كي تديرو يولي كحل، الماء يولي كحل كي تخلوه. فوالا هاوليك العدس هذاك انا نديرو فيه، نديرو بارد في بارد. بغيت ندير عدس هكذا يلونشي وليغوم. دوك هاد بقاتك نشد هاد لامونينكس هادي، ندير فيها البصل، وندير فيها حبيبه طوماطيش، نحي هاد الزريعه هادية، وانا حبيبه طوماطيش بقشورها، سي با لا بين تلحولها قشورها، سي فيتامين قشور تاع الحب اي ليغوم. الاخر لابو تاعو سي فيتامين، برك حنا نحولها القشور سي نورمال، مي سورتو طوماطيش سي لا فيتامين كي ديروها هكذا بقشورها يمشلله لاباس عليها. فوالا هكذا نزيد لها هاد جو بلوش هاد الكورجيت هادية، نحيلها غير شويه برك هذاك الخضر كما تعرفوا هكذايا، هكذا نشلها في العين باش يفتح لها هذاك الاخر تاعها. تشوفوا هكذا باش ديك الخضره هذيك اي واحد، باسكو كاين بنت هنايا ما تحبش تاكل الخضره، الوغ انا نديرها هكذا باش ما تشوفهاش، هكذا نديرها هكذا باش ما تشوفهاش، باسكو هي الخضره ولا لا ابار زروديه دي فوا هكذا اون ترونش تاع زروديه بابخي نو ما تاكل والو. الوغ انا كيف سيفيك نديرها هكذا باش تاكلها. دونك نزيد نجبلوش لي كاروت، جبلوش لي كاروت
هكذا. هادي الفلفله بغي نديرها تانيك، على بالكم الفلفله ديما كاينه في الوسط. فوالا فوالا هكذا. الفلفل ديما كاين في الوسط، الفلفل يطلق البنه، صدقوني يطلق البنه. الفلفل وين تحطو يطلق البنه. الوغ نحي لها هاد الحاله هادي، المرحله ديال تاعها، ونزيد تانيك. بصح دوكا ما تكفيش، نحبط شويه. طيب واش ندير شويه زيت، شويه زيت، شويه ملح، شويه نحبطها شويه قبل، نحبطها قبل شويه، شويه ما نحبطها شويه هاد المكونات هذا شويه، ومن بعد نردها. باسكو لي بريز ils sont là sur le plan de travail. ما نقدرش نوصل تما قدامكم. فوالا le plan de travail تاعي il est bien chargé, c'est pour ça ندير فوق الطابله. et après يا حباباتي فوالا trop chargé. فوالا راك تشوفوا راني رحيت باش حبطت هذيك الحاله هذيك، ديك القرعه وهذيك الطوماطيش. فوالا دوك نزيد هاد الحبه تاع القرعه، حبه تاع زروديه بليتو هكذايا. نزيد شويه حشيش مقطفه، هادي بصله خضراء، نزيد شي حشيش مقطفه. يعطي واحد الذوق حشيش مقطفه. باش نقول لكم واش نخلي لكم، يعطي واحد الذوق عظيم. باش نديرلو هنايا هكذا. هكذا وهكذا. هذا نخلي بلاص باش هكذا. نزيد هاد البصيله هاديه هنا، بصل خضر هكذا، ونلحيها. هاكو شوفوا هاكو شحال اللون شباب، زروديه و ايتو. فوالا هاكو شوفوا زروديه والقرعه وطوماطيش وحش مقطفه. ودوك حنزيد لها الثوم مازال، نزيد لها مغرفه تاع الطوماطيش مصبره هكذا. شغل درسه نتوني زعما شغل درسه، ما عندناش المهراز. يبا واش ندير هكذايا شغل درسه. زمان يديروا كلش في المهراز، في الدريس يديروا الثوم يديروا، فهمتوني. الوغ زمان ما كناش نديروا البصل. البصل تاع زمان البصل والثوم ما كناش نخلطوا الثوم والبصل، امبوسيبل. دوكا ديك طورت الحاله ولينا نخلطوا البصل والثوم، باسكو عرفنا باللي الحاله هكا تجي بنينه. فوالا زمان كنا حاجه تاع الثوم وتاع البصل. دوكا نو، دوكا رانا نخلطوا في الحاله مي سي بون، تجي الحاجه بنينه كي نخلطوا هكذايا. انا صافي ديزاني وليت نخلط. مع ليبوك كنت نشوف انايا ما يخلطوش حاجه تاع الثوم حاجه تاع البصل. فوالا هذا ندير لها تومه وحده برك، ولا نزيد لها وحده باسكو كنت تاكله باش ندير تاع البودره، مي هذا باش يطلق الريحه شابه. فوالا نزيد لها وحده، ونزيد الثوم تاع لا بودر. ندير لايون بودر لا فريش. الوغ دوك هكذايا لي طوماط كورجيت. خلاص اللي ما عنديش قلت لكم خلاص الخضره ما عنديش. واش يقولوا شي بسباس، واش يقولوا له كرافس. لي سيلوري j'en ai pas, j'ai plus de légumes chez moi. Le frigo il est pas vide mais il est vide. Il y a les poivrons, il y a tout ça. Les poivrons ما حبيتش نطيبهم.
جو با جاني عليهم، ما حبيتش نطيبهم، لي بافرون كاين ما حبيتش نطيبهم، مي بون هذا الثوم فوالا، وهذه طوماطيش مصبره. واش نقول لكم، هذه نشللها هنا باسكو فيها طوماطيش. دوك غادي نزيد نرحي هادويا ونولي معكم. دوك هذيك راح نزيد الكركم ونزيد جونجومبر. الفلعكري ما نديرش الفلعكري ما نديرش الفلعكري باسكو نو، انا في العدس ما نديرش الفلعكري، سيغ ما يبننش العدس. انا نقول لكم ما يبننش العدس، ديرو بوغ ريان جيتو، سي فيك ما نديروش، فوالا ما نديروش. فوالا كنت اللي خمس حيديه، فوالا الملح، الملح شي هنايا. باش نقول لكم شويه كركم هكذا، شويه جونجومبر، انا ما نديرش الفلفل الكحل، نتوما ديروا الفلفل الكحل، انا في الكحل ما نديرش. الثوم لاي اون بودر، الثوم تاع البودره شويه برك، فوالا. لو فون دو فولاي ندير شويه، يطلق البنه، يطلق واحد البنه ما نقولكمش. مزيان نعاود نرحيها ونولي معاكم. شوفوا كلش راه مرحي سما، واش قلت لكم شغل الدرسه تاع زمان يدرسوا كلش داخل، شنو ما يدرسوش كيما نقولوا القرعه واش يقولها زروديايتو كاروتي اي كورجيت، نو جامي دو لافي. قلنا فلفل دريس، الثوم، ونديرو كاع الملح، الزيت ما نديروش لداخل، مي نديرو قطره تاع الماء والملح والدنيا اسمها درسه. دوك هذيك جو بريفيري هكذايا، لي ليغوم كاع مرحيين، راكو تشوفوا لي ليغوم كاع مرحيين، راكو تشوفوا كاع مرحيين لي ليغوم من الداخل، فوالا هكذا بالعقل باسكو بيطرش هكذا، لي ليغوم هكذا هكذا. نزيد نشللها باسكو عندي بارد في بارد، نشللها. صدقوني كيفاش يجي هاد العدس، يجي هبل، يجي ما تقوليش عدس، والله ما تقولوا عدس، باسكو زمان كنا نديرو عدس بالليغوم، ماشي زمان كنا نديرو عدس بالليغوم، نديروه بيض، عدس بالليغوم. دوك هذيك انا طريقتي هذه، انا طريقتي هذه وليت ما نديرش لي ليغوم باسكو ما ياكلوهمش، انا وحده جاب با ترو فهمتوني. اي كي ديروا هكذايا تجي ما شاء الله كيطيب، تجي شويه هذا شويه زيت الزيتونه، لويل دوليف، ان بو دو لويل دوليف هكذا، ونديها فوق النار. ولا يا حباباتي راح يديروا البيتزا، هاوليك هنا زوج كيسان، نقولوا زوج كيسان تاع الماء دافي، فوالا زوج كيسان اللي ما فين نديرو بهم، وانتوما ديروا كما تحبوا زياده، تحبوا بلوس، تحبوا قليل، تحبوا كيما تحبوا نتوما. هنا زوج مغارف تاع الحليب مجفف كما تقولوا، سنجيب الفوي حليب، فوالا. هنايا مغرفه ونص تاع الخميره تاع الخبز، هنا نص مغرفه تاع السكر، هكذا.
3 مغارف تاع الزيت. نجيب مغرفه تاع الزيت، 3 مغارف تاع الزيت. فوالا كتشوفوا 3 مغارف تاع الزيت. وحده، زوج، 3. جات بلوس مي سي با كراف. فوالا هكذا. فوالا دوك نزيدو 2 كيسان تاع فارينه ونخلوهم يتفاعلوا شويه. نستناو كاس لازم نمسحو باسكو كان فيه سي لو ميم كاس. الكاس هذا فوالا ندير سميت باباتي. فوالا كاس الاول، هكذا. كاس الثاني، فوالا كاس الثاني. هكذا. هكذا دوكا نغطيه ونخليه كالكو سكوند يتفاعل. فوالا نغطيه شغل لو فان هكذا، نغطيه ونولي معاكم. فوالا كيفاش خمرت باتيك. راح ندير فارينه، راح ندير فارينه وحده، زوج، فوالا حندير فارينه. هادو 2 كيسان. فوالا شوفوا كيفاش. فوالا هادو 2. شوفوا شحال تديري جو سي با. نستناو زيت الكاس الثالث هكذا. هذا الكاس الثالث هكذا. غرفة تاع زبدة هكذا تعطيها الهشاشة، الرطوبية، كلش هكذا. فوالا يا حباباتي، هاو دوزيام فوا لي زاد خمر الخبز. فوالا هادي لا دوزيام فوا. ندير يدي هكا في الزيت ونحيلو الخمور هذاك هكذا هكذا. انا جبت لا كوبات مي سي با غاف. فوالا هكذا هكذا. نجيب سنيوه نديرلها بشويه زيت هكذا باش ما يسقوش.
يسخوش هكذا، باش ما يسخوش، ونفاصوني كيما مسمنات هكذا. البولات كوكا مسمنات فوالا هكذا هكذا كي مسمنات، وحده كاش تحب دير فوالا هكذا. استغفر الله يا ربي، باش نديرهم داخل قباله داخل ساعه الواحد يطروش باش نديرهم قباله هنايا باش يخبروا. هذه لا ديغيا وندخلهم داخل واسمو، انا نحطهم داخل السنيوه. لا انا حندير مسمن والله العظيم فوالا هكذا فوالا هكذا. هكذا زوج ثلاثة فوالا. ندير نيبورت كوا فوالا. هادي تانيك دوكا وصونيها نقصتها من الاخرين هكذا، نزيدها هنايا هكذايا، نزيدها هنايا هكذا هكذا. دي بولات دير كاع الخبز اللي كاين ديرو. الشوم هي ماشي تاع القناه، هي ماشي من القناه، مي واش نقول لك الخبابز على كل نديرهم، هي ومرت خويا خبابز على كل لون، خبابز على كل لون يديروا. هنا هاد هادي هكذا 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 فوالا. دوكا نغسل يديا حباباتي، حبابات الدجاج تخلطوها قبل هكذا. دوكا تنزل لها شويه حليب، قطره حليب، قطره حليب فوالا، قطره حليب هكذا باش تجي شابه الحموريه تاعها. نجي بانسو فوالا. قبل ما تخمر نديرو هذوك قبل ما تخمر، باسكو لا خمرت الخمور تاعها يتواسى فهمتوني فوالا. ماشي هذوك هاتيك هكذا. انا ما ندير ني سانوج ني فهمتوني، انا خاطيني السانوج وكاع اللي هنا في الدار ولا ولادي اللي يجوني ما يحبوني سانوج ني والو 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 والو. شحال خطره صغير يغيدوني مساكن يقولي ماما بوكا تشي في سا، يحبوني سانوج ني والو، خرجوا ليا انا كان خاطيني السنانج وخا طونزونطو هكا في الخبز نحبو. مي مما كي كنت صغيره ما كانش عزيز عليا السانوج انايا، ما كديروا يما الله يرحمها ما الخبز ما ناكلوش، كان ديك التكدي تاع القمح دير تاع سبحان الله. دوك راني نحب الخبز تاع القمح كي كنت صغيره، ولا كي تروح لا كومبان الاخر بلاد بابا الله يرحمها مسكينه يديروا العوله وكاع، وحنا بلاد الخير، بلاد القمح، بلاد الزوايل، بلاد الغنم، بلاد فهمتيني عندهم. يبقى تجيب من تماك العوله تاع الصيف، كنا نسكن في باب الواد، كي تجيب يطيبوا الطعام تاع القمح هذاك ساطونزون طيب
يبقى ما ناكلوش انايا، ما ناكلوش على بالك. او بالعين يجي الشهي بالخضره واللحومات وش يقولوا له والحميص هذيك العزيزه تاع زمان. يبقى صدقوني ما ناكلش دوكا. لو كان هذاك الوقت يولي دوكاتيك واش نقول لكم، نخطف هذاك الطبسي وناكل. ضحكوا عليا كل حبيتوا تضحكوا. الصغر واش يدير بالك انا ما علاش ما نعذر الصغار، باسكو علاش وي سي كوم سا. الصغر بزاف. انا تاني ذاك الوقت ما نحبش ناكل هذا الشيء هذايا، ني قمحني هادي ني خضاري ني دوكاتيك. هاك شو ولاد السنه دوكا رحيت كلش باش ينتكل. هاي بنتي كلات وراحت. لو كان كلات اون بليس غير شويه غير في بركه. لو كان صابت لي ليغوم عايمين من فوق ما تاكلش، ما تاكلش. قالت لي كاسكو سي سا، قلت لها نو سي با دي ليغوم، قلت لها سي كوم سا. قلت لها سي يا ريان دودون، يا كو لا فيوند اي فوالا لي زيبيس. كلات شويه وهي راحت. هكذا دوك نخليها تخمر شويه، نخليها تخمر شويه ونديرها على 180 درجه، à 180 دوغري. ولا يا حباباتي، كانت الوصفه تاع اليوم عدس، ما درتوش حمر درتو ابيض. شنو سي نورمال باسكو العدس الكحل سي نورمال يبان لكم هكذايا. فوالا هاوليك درتو بالغلمي كوم فوالا درتو بالغلمي. تنديرو بالدجاج وما درتو بالغلمي. هذا الخبز اللي اشتركوا معاكم. فوالا درت الخبز تاع كوشه. فوالا درتو كل واحد ياكل خبيزه صغيره باسكو ما يحبوش ياكلوا خبز بزاف هنايا. فوالا راكم تبعوا فيا، تبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه. كبيره وصغيره وقديمه وجديده، تبارك الله فيكم. انا وحده معاكم. واش نقول لكم، الا كان عجبكم الوصفه، كان عجبتكم الوصفه هذه، ديروا لي لايك واشتركوا في القناه. واش نقول لكم يا حباباتي، ربي يطول في عمركم ان شاء الله وربي يسجيكم ان شاء الله. وتبارك الله فيكم. واش نقول لكم، الا كان عجبكم انا وريت لكم طاباغي طاب كي واكل الخبز. واش نقول لكم، اكتبوا لي وقولوا لي الا كان جا بنين وماشي بنين، وصوروه لي في الانستغرام. فوالا وهذا هو يا حباباتي. فوالا يا حباباتي، هذا هو العدس. هذه الوصفه تاع اليوم، شوفوها مع الخبز مع كلش. فوالا هيك شوفوا. دوك استنوني دقيقه واحده واش راح ندير لكم باش نوريكم الخبز، باسكو راني شاده بيد وحده. عطوني دقيقه واحده هكذا. باش نوري لخواتاتي لكم بيان باش نقسم لكم وتشوفوا ثاني وحدي. فوالا باش نكون مع الخبز. نقول لكم كيفاش جا. شوفوا الخبز كيفاش جا. شوفوا الخبز كيفاش جا. تشوفوا الخبز جا ما شاء الله. شوفوا جا رطب، جا مخاك، جا كي البريوش. فوالا شوفوا هذه درتها كي الوريضه. شوفوا هنايا، شوفوا هذه جات كاع ملصقه هكذايا. شوفوا هكذا. هاي الحيد باش تشوفوا. هذه جات كي الورده هكذا. ولا يا حباباتي، إلا كان عجبتكم الوصفه اشتركوا في القناه وديروا لي لايك. ها شوفوا كيفاش جات تهبل. انا ما نديرش الساندويتش وما نديرش داك سيمسيم واش تقولوا له، جيم با. ودرت تلحق بنتي باش تفطر باسكو خدامه، الوغ اليم با واسمو لقينا هي السيمسيم اكسيتيرا. فوالا يا حباباتي، ابونيفو لاشين ملكه كويزين، رصوا على الجرس وملحكم كل جديد. وايوا الى اللقاء يا حباباتي، يعطيكم الصحه وتبارك الله فيكم.